ما تبقاوش تعاود الهضره، مع احتراماتي لكم. شوف خويا، انا كنعيش في اسبانيا، عندي 24 سنة في اسبانيا. كنعرف الخبايا ديال الهجرة وهنا، وكنعرف الناس اللي جاو هنا، وكنعرف الناس اللي جاو داروا، وكنعرف الناس اللي جاو ما داروش، وكنعرف حتى السياسة نتاع الابتزاز للمغرب في هذه المسالة هذه ديال الحريق. اولا وقبل كل شيء، ما تهبطنيش خويا، انا كنهضر باحترام. ها اللي ما دارش في المغرب، اللي ما دارش في المغرب والله ما يدير هنايا، واخا يطير حتى للسما وينسى. هذه اول حاجه، اللي ما دارش في بلادو ما غادي يدير هنا. حنا في الثمانينات وفي التسعينات الحسن الثاني حل المراكز ديال التكوين المهني باش الا ما قريتيش دخل تعلم شي صنعه، الصنعة وبزاف د الحوايج. هذه اول حاجه. انا خويا اقسم بالله العلي العظيم، وعندك 1000 د البشر تيشوف يشهدوا عليا امام الله، اقسم بالذي خلق السماوات والارض الا كنعرف الناس هنا عندهم القطارات والبقر والشجر والخير د الله. دقيقة دقيقه، الله يحن عليك. الخير د الله عندهم وحارقين هنا كيجمعوا الزبل. اقسم بالله الذي لا اله الا هو، اقسم بالله الذي لا اله الا هو. لكن نعرف ناس هنا في برشلونه، نقول لك حتى الحي فين تنسكن انا هنا في برشلونه، ناس عندهم القطارات والخير د الله وكيجمعوا الزبل. علاش؟ لان ديك الفكرة ديال ان الموقع الاستراتيجي ديال المغرب، القرب من اوروبا، كيهبطوا الدراري من اوروبا مهبط الحديد، كيشوفوا دري صغير تا هو خصو يدير حديده، تا هو خصو يركب حدا زعره، تا هو، فهمتي؟ اي دقيقه، الله يحن عليك، دقيقه. انا عارف. شوف خويا، انا كنهضر معاك عندي 24 عام في اسبانيا، ماشي كنهضر غير هكا، انا كنعرف شنو كان. اولا السي كرغولي، شوف، انا ما قاطعتكش. ما قاطعتكش. انا قلت لك الكلام اللي كتقول راه هو اللي كاين، الكلام اللي كتقول راه هو اللي كاين. الله يحفظك. شوف، انا علاش طلعت؟ اولا علاش طلعت؟ فاش سمعت هذه الهضرة هذه دخلت ل 20 Minutos. شوف، الا كان هنا شي واحد تعيش في اسبانيا يعرف واحد الجريدة سميتها 20 Minutos، 20 دقيقه. دخلت لقيت بان اللي اليوم المشكل اللي وقع في سبته ولا البارح، انا ما عرفتش وقع 200 واحد اللي دخلت فيها جزائريين ومغاربه. هاد 1500 ولا 150 الف ما سمعتهاش انا ما عند الصبليون. الصبليون ما سمعتش عندهم هادشي، اللي هما البلاد ديالهم اللي كتهمهم هذا المشكل هذا. 200 واحد. ودابا يمكن لكم اي واحد دابا يدخل يدير www.20minutos.es وغادي يدخل وغادي يقرا بان 200 واحد اللي دخلت فيها جزائريين ومغاربه. اللي قلت لك اخويا الغزال، انا كنعرف واحد السيد هنا، ماشي غير وحده، وكنت تنعرف واحد يقول لك حاله شاده لا يقاس عليها. انسان واحد خلى البقر وخلى هذا وجا لهنا، لا، هذا واحد الانسان من القصر الكبير، من القصر الكبير، ظريف ولد الناس، خلى رزقه، خلى رزق باه، الخير باه تيبكي ومو كتقول له هبط ها رزقك، لا، كيجمع الزبل هنايا. بلا ما نقول سميتو حيت يقدروا يكونوا عائلته كتسمع ولاده. ماشي غير واحد، المئات، العشرات البشر كنعرفوهم خلاو رزقهم، خلاو كلشي وجاو لهنا. علاش؟ لان كما قلت لك القرب الجغرافي. لان علاش؟ كيف يعقل ان انا كنعرف الناس؟ هي الهجره، الهجرة مشكل عالمي. ميريكان بقوتها وعظمتها ما تحكمتش فيها. امريكان تيمشيو عندها سميتهم هادو المكسيكيين، الهندوراس، الباراغواي، الاوروغواي، تيدخلوا لها ميريكان. انا كيفاش يفسروا لي خوتي المغاربه؟ كيفاش يفسروا لي خوتي المغاربة اللي كيعيشوا هنا في الاسبان، كيعرفوا هادشي اللي كنقول انا؟ كيفاش تفسر ان البنادم جا من كولومبيا وجا حتى للمغرب وحرق دخل لهنا؟ انا كنعرف بنت جات من البيرو، من البيرو، من ليما، من العاصمة ليما، جات حتى لطنجه وحرقت ودخلت لهنايا لبرشلونة كتخدم. ماشي غير وحده. تيجيو الباكستانيين، كيجيو الجزائريين بمئات الالاف، كيجيو التوانسه، كيجيو الليبيين، المصريين، الهنود، كلشي كيدوز من المغرب. لان كاينين واحد جوج ديال المواقع اللي هي استراتيجيه، اللي هي تركيا اللي كتلاقي اسيا مع اوروبا، والمغرب. هادو مواقع استراتيجيه. ولكن اخويا الكرغولي، غير غير الكرغولي. نعم، انا ندير mute وتقول لي انا نجاوب. ولكن انت اخويا، انت دابا راك مهاجر، يعني انت راك برا. انت دابا كيفاش انت مثلا كتقول لنا؟ انا متفق معك، كاين واحد الفئة قله، ما يمكنناش نبنيو عليها وناخذوها كقاعدة ولا ونقولوا راه اللي مشى لتما كيمشي يجمع الزبل ولا ما عنده ما يدير ولا اللي ما دارش بلاد. هو لاباس عليه، علاش مشى وهو لاباس عليه؟ هذا هو السؤال المطروح. علاش؟ سفير سفير. سفير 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 سفير. وقارن شحال كيخدم الزبال عندنا هنا، هذا هو السؤال المطروح. لحظة لحظة لحظه، خويا الكرغولي تفضل، كنتمنى انك تكون سمعتي السؤال. ما كنهضر. شوف شوف، فهمت. شوف شوف الهضرة اللي قلتي. شوف خويا الغزال، قلتي لي، شوف خويا الغزال، اسمعني مزيان، اسمعني مزيان، اسمع. شحال كدير الباكيطه في المغرب؟ عارف الثمن ديال شحال كدير الباكيطه في المغرب؟ لا لا، دقيقه.